بنشتغل بقلبه تقريبا 24 نفر على ظهر اللانش، وغير ال 24 بيعيشوا منه فوق ال 24 كمان، تاع السولار، تاع الكارة، تاع الدكان، تاع الثلج، كله مربوط فيه. ان صرح بياكل، ما صرحش ما فيش شيء. بالنسبة للصياد فيش عنده مرابح. المستفيد أكثر حاجة اللي هو التاجر. يعني احنا بالنسبة لنا يعني صح انه احنا بنصيد بعض امرار والحمد لله، لكن تيجي عليك اوقات ما بتعملش السولر تبعك، لكن التاجر شاري سمك ومتربح من وراه، يعني بيعملوا مصاري. اما الصياد على الفاضي. ليش؟ بقول السولر قبل لما بقى يعدي لنا السولر المصري وبقت اسعاره نازله بقت تفرق معنا كثير. الصيد من 2006 لهالقيت اختلف كثير معنا، يعني كان بال 2006 خير، وقبل ما تتخلص مساحه الصيد بقى معنا مجال للصيد، وبقينا يعني ارض موفره وين ما نروح نلاقي سمك. اما حاليا وين ما نروح نشاف. على الماكينه فقدتها كاس اسحاق كويس. ضغط الزيت على 3 حلقيت جمبري سلطعين، هاي اللي بنصيده. لو حجار بتطلع، ايش مكان قدامك بتطلعه. يعني تعال بالليله اللي زي هذه 2200 شيكل، هذه محاريقها سولر بس. 2200 شيكل، لكن تعال لو السولر المصري بقى تكلفنا 800 شيكل. يعني كبير اللانش بالليله اللي زي هذه لما بده يعمل بوصل ال 3000 شيكل. عين منهم 2300 ايش بضل؟ 700 شيكل. 700 شيكل نصهم للمال ونصهم للعمال. 350 شيكل بدك تقسمهم على 22 نفر. 22 نفر اللي بيصبحوا على اللانش هذا. احنا 6 وفي كمان شفتين زي هيك، و4 اللي هم بيستنونا على الباب. اقول لك احمد ايه هوب احمد تعال على اليد هذا، قتل هذول حيطلع من المكسور. خلاه هنا تعال طلع هنا على اللي بروح. بقول لك ايش هنا طول سعيد بعد مسكت جنزيره ولا طول ايش مالك سعيد؟ يلا حل. ايش تيجي هيك؟ اوعى يا مؤمن، اوعى ايدك. ايوه سيد، بسم الله. الراحه يا سعيد. عدم سمك كثير، يعني في اسماك بطلنا نعرفها الجيل، اللي زي السلطان، اللي زي السويسي، اللي زي المرمير، يعني حاجات كثيره من البحر. البقلاي. بعض انا شايف
يعطيك العافية أبو زياد. الله يعافيك. ايش الأخبار؟ الحمد لله طبعا. إن شاء الله منيح؟ الحمد لله. بعد الحلو. عوض الله. ما بنعرفش ايش الا الصيد. هذه مهنتنا اخذناها عن ابائنا وابائنا اخذوها عن جدودنا.